السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة والطالبات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم في كور جديد اللي هو كور ديال l'analyse juge avec des exercices بالسوليسيون ديالهم. إذا على بركة الله، البروميير بارتي اللي هي intégration par partie، يعني intégration par partie اللي ديجا قريتوها في الباك par partie، اللي هي sous forme l'intégrale من A B واحد l'intervalle A B U V prime، بحيث U و V prime دو فونكسيون، يعني برودوي دو فونكسيون دي X égale à UV، يعني لو فونكسيون U fois لو فونكسيون V moins l'intégrale de AB U prime في V دي X. سي بون. باش نديمونطريو هاد العلاقة، باش ديما نعقلو عليها، اون فوا عندنا واحد لانتيغرال بغينا نحسبوه مزيان، خصنا مثلا بغينا نستعملو لانتيغراسيون بار بارتي، هادو كيتخلطوا لينا، يعني عوض نديرو يو في بريم كنديرو في بريم في، يعني ما كنعرفوش شنو خصنا نديرو. اذا باش تعقل على هادي خصنا نديرو ليها البروف، يعني منين جات مزيان بروف. نقولو سوا UV U et V دو فونكسيون دو كلاس سي ان، يعني يمكن لينا نشتقوهم مرة واحدة. دو كلاس سي ان سور كوا؟ سور لانترفال ا بي. بطبيعة الحال داك لانترفال فاش خدامين مزيان، قلنا لو برودوي او لا لا ديريفي دو برودوي دو فونكسيون افيك لو برودوي اللي هي شنو كتعطينا U prime fois V plus U V prime، يعني دو فونكسيون إلا درنا ليهم الاشتقاق بحيث بيناتهم يكون البرودوي، كتعطينا لا ديريفي ديال لا بروميير فونكسيون فوا لوتر فونكسيون بلس لو بروميير فونكسيون فوا لا ديريفي دو لا دوزيام فونكسيون مزيان. الوغ ندخلو عليهم l'intégrale. Alors l'intégrale sur AB de UV le tout prime, par exemple dx égale à l'intégrale de AB de U prime fois V plus UV prime dx. C'est bon. Lorsque l'intégrale, ou là, puisque l'intégrale est linéaire, alors يمكن لنا نفرقوا هاد l'intégrale دو تيرم مزيان. Équivalent à dire que l'intégrale de AB de UV le tout prime dx égale, lorsque la puisque A l'intégrale est linéaire, alors l'intégrale de AB du U prime V dx plus l'intégrale من A تال B du U V prime dx مزيان. équivalent à dire que هذه شنو هي؟ هذه راه عرفنا الاشتقاق ديالها، يعني الدالة الأصلية ديالها اللي هي هذه UV مزيان. ملي كنديرو الداخل ديال الانتيغرال بحال هاد لا فورم، يعني راه بامكان لينا نديروها للداخل ديال المعكوفات، ونديرو هنا ا بي ايكال على انتيغرال دو ا بي يو بريم في دي اكس بلس لانتيغرال دو ا بي يو في بريم دي اكس مزيان. حنا اولا حنا عندنا مثلا هاد الفورم اولا هاد الانتيغرال بغينا نحسبوه، يعني نديو هادي للطرف الاخر. دونك l'intégral de U من A تال B de U V prime dx égale à UV AB moins l'intégrale de AB U prime V dx. إذا حصلنا على العلاقة الأولانية، وبهذه الطريقة يمكن لك تعقل عليها ديما مزيان. إذا ننتقلوا لواحد دوز إكزومبل باش تفهموا هاد العلاقة مزيان، اللي هي l'intégration par partie. Exemple 1. Exemple 1. نعطيو واحد l'intégral par exemple I égale à l'intégrale من 0 à 1 x exponentielle moins x dx. هاد l'intégral سامبل، يعني اون فوا استعملنا l'intégration par partie غادي نحصلو على النتيجة ديريكت. اون بوز ديما كتقول اون بوز
U دو إكس و في بريم دو إكس، لأنه هاد لانتيغراسيون بار بارتي عندنا U و في بريم، U و في بريم. مزيان مزيان. U في بريم U دو إكس غادي نحطوها هي إكس، لأنه باش إلا بغينا نديرو U بريم نتخلصو من هاد إكس باش تولي لينا أن. مزيان. و في بريم هي إكسبونونسيال موان إكس، équivalent à dire que U prime de X égale 1. مزيان. ديما كتاخد واحد الفونكسيون اللي كتشكل لك المشكل اللي هي مثلا بحال هي إكس، اون فوا درتي ليها لا ديريفي باش تعطيك واحد العدد اللي هو مثلا واحد الفالور واحد جوج ثلاثة، باش تخرجوا من الانتيغرال وتبقى لك مثلا غير الاكسبونونسيال. هاد الاكسبونونسيال راك عارف لي البريميتيف ديالو. مزيان. و في دو إكس هي اكسبونونسيال موان إكس هي موان اكسبونونسيال موان إكس. مزيان. alors l'intégrale I égale quoi هاد l'intégrale 0 1 x exponentielle moins x dx égale à quoi غادي داخل ديال المعقوف هذا شنو كنديرو يو في. ملي كديرو هذه بحال هكا اللي درت ليها هنا انايا اون فوا درتو ليها بحال هاد العلاقه ولا بحال هاد القضيه اللي درت ليها هنا انايا، غديرو غير هذه في هذه. مزيان. هذه في هذه اللي هي يو في، ها هي يو في اللي هي اكس فوا موان اكسبونونسيال موان اكس تيل كو x égale à 0 x égale à 1 moins l'intégrale de 0 à 1 de quoi u prime fois v اللي هي هكا. مزيان. يعني هذا الفليش من هنا كينطلق من هنا وهنا والبرودوي ديال هادو كيكون لداخل ديال الانتيغرال، يعني 1 فوا موان اكسبونونسيال موان اكس دي اكس. سي بون. وهذه نحسبوها يعني نعوضو اكس ب 1 اللي هي 1 موان اكسبونونسيال موان 1 موان 1 موان اكسبونونسيال ديال البرودوي ماشي موان، غير هذه الاشاره ديال الاكسبونونسيال. زيرو هذه غتعطينا زيرو موان لانتيغرال مع هاد موان غادي تولي لنا زائد، يعني هاد الناقص غادي تخرج لنا لهنا لانه هنا فيه البرودوي، يعني بحال الا قلت هكا هاد موان غتخرج هنا غتولي زائد. ها هي 0 à 1 اكسبونونسيال موان اكس دي اكس. مزيان. كي تيغال هادي غادي تعطينا موان اكسبونونسيال موان 1 بلس هذه البريميتيف ديال اكسبونونسيال موان اكس راه عرفناها اللي هي موان اكسبونونسيال موان اكس في 0 1. مزيان. يعني هذه غادي تعطينا اكسبونونسيال 1 سور اكسبونونسيال موان 1 سور اكسبونونسيال زائد هذه الى عوضنا غادي تعطينا هكا اكسبونونسيال موان 1 موان مع موان غادي تعطينا بلس اكسبونونسيال على بويسونس 0 هي 1. مزيان. اللي هي موان 1 سور اكسبونونسيال موان 1 سور اكسبونونسيال بلس 1 اللي هي 1 موان 2 سور اكسبونونسيال. مزيان. هذا هو لانتيغرال اي. ها النتيجة ديالو. اعتذر ما كيبانش في الفيديو مي مزيان يعني راه باين. اذا ننتقلوا دابا لا كيستيون اولا ليكزومبل 2. اكزومبل 2. اكزومبل 2 بار اكزومبل نديرو مثلا جي ايغال بار اكزومبل جي ايغال لانتيغرال من 1 ل او زعما ليكسبونونسيال لا فالور ديال او الا درتوه في كالكولاتريس غيعطيكم 2 تقريبا 71 الين دو اكس دي اكس. مزيان. باش نحسبوا هاد الانتيغرال الين يعني توجور نقولوا اون بوز اي دو اكس ايغال و في بريم دو اكس ايغال اي دو اكس نديروه الين دو اكس حيت الالين ما عرفناش البريميتيف ديالها، وباش نتخلصوا منها خصنا نديروها في اي باش الا درنا بريم تعطينا 1 سور اكس، وديك 1 سور اكس عرفنا البريميتيف ديالها. المهم غادي تستنتجوا واحد الخاصيه هنا ولا واحد القالب كما كنقولوا ملي اختارينا اي دو اكس هي الين دو اكس. سي بون. وبالنسبه لفي بريم دو اكس هي مثلا واحد لواحد واحد لو 1 فوا الاكسبونسيال هي 1 ايكيفالون ندير كو اي بريم دو اكس هي 1 سور اكس و في دو اكس شحال غادي تساوي لنا حيت هنا فيه بريم يعني خصنا نقلبوا على لو بريميتيف ديال في. البريميتيف في يعني شحال غتساوي لنا اكس. مزيان.
و donc quoi G, l'intégrale G égale l'intégrale من 1 عفوا ل E ln de x dx égale quoi هنا كنديرو فيه UV UV كما قلت لكم هذا في هذا اولا هذه في هذه بحال سي لا ميم شوز هذه ولا هذا بحال يعني UV يعني اللي هي x ln de x tel que x égale à 1 x égale à E moins l'intégrale de 1 jusqu'à E ديال U prime V اللي هي أولا V في U prime يعني إن فوا درتو كتبتوها بحال هذه الطريقة هذه في هذه بحال ديك العلاقة الثلاثية هذه كتساوي لنا هذه في هذه بحال هكا إلى آخره يعني غتعطينا x فوا 1 sur x دي x إلا كتلاحظوا ديك 1 sur x تلاقات لنا مع x يعني غادي نديرو الاختزال غنختزلو ب x وغادي نحصلوا على الانتيغرال سامبل مزيان يعني نعوضو هنا E ln de E هذا راه الضرب موان 1 فوا ln de 1 مزيان موان الانتيغرال 1 E دو كوا هاد x غادي تمشي لينا غادي تبقى لينا 1 دي x كي تيغال E ln de E كما كتلاحظوا ولا الا عقلتوا ln de 1 كتنعدم لينا لا فونكسيون ln كتنعدم في 1 يعني هنا 0 يعني ديريكتومون 0 غتبقى لينا E ln de E مزيان و ln de E الا عقلتوا عاوتاني على القواعد ديال لين ln de E يقال 1 مزيان مي حتى تساوي الاخرى غادي ندير فيها موان البريميتيف ديال 1 هي شنو هي x يعني x يقال 1 x يقال E مزيان هذه قلنا كتساوي لنا 1 يقال 1 يعني ديريكتومون غتبقى لنا E موان 1 سي بون اللي هي E moins E plus 1 qui est égal à 1 مشى لينا E مع E إذن l'intégrale G égale 1 كنتمنى تفهموا هاد l'intégration par partie ونتلاقاو في فيديو جديد.